الله. ها؟ امسك يمين اخر شيء في فخ. ها والله كذب يا عيال كذب. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map The Flash 3. اليوم معي دحوم. يا هلا دحوم. هلا والله. طيب فيك كذا مسخر مرة. المهم ال skin هذا شريته من item shop code يعني واحد الله يستر عليه، ودحوم اول يعني تمالح خلاص. use code اتس فلوستر، use code VSL، subscribe to my channel، اشتركوا في قناتي اذا ما كنتم مشتركين. الزبدة يا اخي اللوبي غريب، يعني شوف حاط يمين يسار، ما ادري ايش حاط، يعني اللي ورا هذا ما ادري وش هو، بس okay good luck. السلام عليكم، مع السلامة دحوم. والله ما ادري. okay level 2 level 2. امه مشيت وين؟ قدامك. يا طيب وقف لي. طيب يا الطيب. ها okay وخر وخر. اوه ثلج بسرعة. okay لازم انتظرك يعني. okay بسم الله. ها؟ امسك يمين اخر شيء في فخ. ها والله كذب يا عيال كذب، اقسم لا تعديته. تخيل خلص ثلج خلص ثلج. level 4 easy peasy. الو لازم تسرع هنا عشان لا يروح ثلج. لا بيروح بيروح. اوه لا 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 لا. okay والله بغيت ادخل. okay دحوم يا معرق. ها والله خلصت قدام ال checkpoint. شكرا لك دحوم. فعلت كله فخاخ انت وانا جبت العيد. فعلت كله فخاخ انا. ها دام يقلع ام ال level جامد. هلو هلو. ايش صار انت وين رحت؟ ها انا دزيت ما ادري ايش صار. بدون نقز. ها اول واحد هذا okay. عليك السلام. عليك السلام. ولا هذا شو؟ يقلع ام الغباء يقلع ام الغباء. جيت عندك تخيل طحت على ورا كذا. يلا استلوم ورانا 150 level ترى. والله تذكرت صح. ها okay الحمد لله. يا طيب كله بدنا اياك. okay يقول لي شال ال glitch. لا رحت مني ورا. يقول لي شال ال glitch خلاص. شالوه اخيرا. ايش رايكم انا اضبطكم؟ الله يسعدك ويوفقك يا سلوم. وشو؟ مشيت وفتحت كل الافخاخ. حبيبي والله تشرفنا. okay crouch crouch. اقول تدري ان انا مكلم ذا، قلت له عن ال glitch حق هذا. yep yep. ايش رايك فينا انا اضبط العالم؟ لوه لوه. okay على قدام على قدام. دحوم يا حيوان. والله وراك وراك. الزمن طويل يا لد. اي اي اي. اخذت checkpoint. easy دحوم. وش؟ نزلني عندك والله. ساتر ساتر. okay checkpoint. وش صار؟ ها قاعد امشي واصقع، انت كنت قدامي. okay okay. اوه ابغى ابلك بس ما عرفت. بلكت كذا ولا ايش؟ ها؟ والله صعبة ذي. يقول لك ركضة واحدة يا شباب. okay. ركضة واحدة؟ easy. yep yep، الثنتين ذولي بس. نفس وضعي قبل شوي. مشيت easy دحوم easy. انت تمشي على الاسود ولا؟ yep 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 امشي على اللي فوق، على اللي فوق. تكفى. وله اوه يبي run مرة واحدة، والله اني غبي. yep انا ايش اقول؟ وقفت بالضبط. ها؟ لا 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 ما تسويها صاحب ال map. يقلع عم الغباء. اشوف الاصفر اشوف الاصفر احس بيموتني، صار هو اللي يلفني. okay لازم نمسك اليمين الحين مرة عشان يصير كذا، عشان كذا، عشان كذا. Easy دحوم، jump jump jump، هوب. اوه damn damn. ها لا لا، مو بقعد الدرجة. كم انا في ذا ال level والله. لا والله اني ضيعت يا وجبتها. حبيبي والله قاعد اجيب على الدرجة يا اخي، قاعد يطيحني. Damn damn دحوم damn. لا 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 لا، مش مكمن مش مكمن. 52 دحوم، 52 دحوم. وصلت لي صح؟ Crouch، هي اصلا هي crouch طول الوقت. كلها هي المفروض بس الاولى. لا حتى الثانية اتوقع. Okay هذه شلون؟ كذا بس؟ ها؟ اوه لا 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 لا. تمشي بس في النص. يا ساتر، ما ادري في امه مكثر من هذه الصفرة اللي على زاوية مدري ايش. Okay easy. اوه damn. بسم الله. انا easy. اوه لازم تضغط S. Okay اذا وصلت الثانية اضغط S. Okay. ها behind you. لا this way. يا اخوي ايش يومها ما كذا. Okay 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 okay. اوه damn damn level 60. Okay سرعة. يرحم امك اضبط. سلم كيف سويته تكفى؟ ما ادري وصلت على اخر شيء انا. لا علمني. Okay اخيرا. مع انها سهلة بس ما ادري ايش ثاني انا. جالس سويتها احسن. اوه ولا ايش فيك نشبت في هذه اللي قبلها؟ What؟ معي speed انا؟ لا كود VSL يقول. اما okay خذيت توم بوز على كود VSL، بس انه ما ادري ليش مطولها بزيادة. وش فيك انت عديتها؟ ما شفت اللي تحت. والله غبي. والله اعطاك شطفها شطف. يا طيب. Okay لا okay الحمد لله. انا ما يمديني اخلصها على السريع كذا، بس انه okay. لا تعال ليش هدي، انا قاعد استعد. Easy دحوم. ها؟ انا ليش مشيت سيده ما ادري، والله ما ادري. اوه شوف الليفلات اللي قدام بس انت. دقيقة. امشي فخين يقول لك هذا level. ساتر. انا قاعد اعبي ليفلات بس والله. طبيت تحت. يا الله قسم بالله اني ضغطت space. اخيرا. ها؟ ايوه كيف احافظ عليه؟ اي والله يمدي. Okay جبته جبته. اوف. ها؟ وش ذا ال lunge؟ Okay easy، بغيت اروح ورا انا. Okay okay ساتر كل هذه. Okay خلصتها. شنه ساتر والله لفه قوية ذي. Okay اوه لا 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 وش صار؟ والله جامدة هذه، والله جامدة. بس تعال تعال عندي. Okay هذه والله مرة رايح غلط. بطس بطس بطس. اوه easy. دخلت جوا الباب وكل شيء. You did it. You are really close to level 100. What؟ ليفلات ربعات دحوم. عطاني وصل لي 100. Okay lunge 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 lunge. Okay ما في lunge. توقعت lunge ما ادري ليش. يا خلاص يا ليفلات صفراء، ما عندك الا ذا التصميم يا صاحب الماب. يعني كيف دخلت في الباب انت؟ واضح انه بالغلط. لا easy يا رجال easy. والله سويتها من اول مرة، غريبة مع بيبان وخلصتها من اول مرة، قسم بالله غريبة. ها؟ Okay. وليه؟ ساتر. اوه 105 105 105، نطه نطه نطه. اوه يلا يلا 105 105. هذه غصب، هذه غصب. yep. ها وش ذي كذا بس speed؟ easy يا رجال، easy يا رجال. لا يحط بيبان بس. اخيرا. وش الحركة الخايسة هذه حقت 100؟ okay هذه على كذا، هذه كذا. ايش قاعد اسوي فيه ذا؟ هذه كذا. امي وين؟ ها ايش قاعد تصير؟ والله اني ماشي على عماها، ما ادري ايش صاير. واحد قاعد يمشي مشوت 1000. okay اوه okay. جبتها. جبتها من قبل. على الطرف. okay okay okay. بتكسر بتكسر easy. تقدر sniper دايم. ها out the window use code. okay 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 easy easy. اللي بعده مو ب easy، اللي بعده ما ممتع والله يا اخي. صح انه مكرر وذا، بس في اشياء جديدة يعني، اغلبها مكررة طبعا يعني اغلبها، لانه هو level 1 او رقم 1 او جزء اول بعدين. اذني اذني تقطع شكلي. سلوم والله قهر، الثلج راح على اخر لحظة والله، وانا انقز راح. يلعن ابو القهر والله. انا ها ما ادري، انا سمعته بينكسر بس اني مشيت. okay وش الليفلات اوه يلا شكله خرجني. شو الايزات؟ الليفلات ايزات. ثاني مرة. okay لا لا كنت بقول الثالثة ثابتة، بس برضه الثالثة صارت لي. ساتر. ما يخلص ال level اخيرا. 130 وش هو؟ نفس حركة ال map اللي قبل. تكفون وصلوني. ها ليش نطيت انا؟ والله العظيم مخي تعبان. easy دحوم. والله انا قاعد يزيد ليفلاته. ها وش هذا؟ crouch. okay crouch jump. okay jump use code VSL sub to VSL ها sub to. انا امشي نزلني تحت الفخ. ايه هذا طريق صح؟ طريق صح. ايش فيك طيب؟ نفس اللي صار لي. انا امشي فجأة نزلني. ليه شو اسمه الفخوخ ذي سهلة easy يا اخي. والله دحوم easy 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 دحوم easy. بخلص ال map easy. okay طيب اللي بعده اللي بعده. خلاص عطنا level جديد. طيب عطنا شيء جديد، عطنا شيء جديد اقول لك. okay هي لازم توقف. حلو. ساتر يا ساتر يا رب يا ساتر. زيد الحين اول مرة اشوفه، ما ادري ليش ما حطه بالبداية. خلاص اي okay هذا هذا يا كرهي. وش ذا؟ 149 ولا 48؟ 49 150 150 150 نفس الليفلات اللي عندك الحين. easy 150. يلا اخر level، اخر level، اخر level. ايش تسوي الحين؟ لو الباب. لا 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 ما تسويها. تكفى لا تقولي باب. باب و bouncer وهواء وكل شيء حاطه. ساتر. okay easy دحوم. Congratulations, you complete all 150 level. If you enjoyed try sub to قناة هنا حاطها و use code VSL واشترك في القناة كنتم مشتركين، و يعني اذا تبون تستخدمون كودها يعني شيء راجع لكم. Use the rift to direction. okay GG. بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع يعجبكم. لا تنسوا زر like يعجبكم المقطع، وقناة دحوم في ال description، code map طلع قدامكم على الشاشة وموجود في ال description بعد. يا ليت ما تنسون دعمكم الرهيب، وان شاء الله عجبكم المقطع. اشوفكم على خير، السلام.